Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to another session of Qur'anic Arabic Recitation with Tajweed Rules. In this session, we will practice these three words 10 times to give you a practice without explanation. This is on page number 12, Al-Qaida Nuraniya. This page is just a reminder for transliteration purposes. Waw fatha wa, Sin fatha sa, wasa, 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 ta fathatain ton, wasaton, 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 ta fatha ta, ba fatha ba, طابا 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 قاف كسرتين قن طاباق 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا. So the next three slides would be sounds only without spellings. وسطا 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 طابق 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 طابقا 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 واو فتحة و سين فتحة سا وسا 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 طا فتحتين طن وسطا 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف كسرتين قن طابق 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا. So the next three slides would be sounds only without spellings. وسطا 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 طابق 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 طابقا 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 واو فتحة و سين فتحة سا وسا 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 طا فتحتين طن وسطا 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف كسرتين قن طابق طابق
طبق طبق طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا. So the next three slides would be sounds only without spellings. وسطا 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 طبق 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 طبقا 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 واو فتحة و سين فتحة س وسا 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 طا فتحتين طن وسطا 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف كسرتين قن طابق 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا. So the next three slides would be sounds only without spellings. وسطا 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 طبق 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 طبقا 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 واو فتحة و سين فتحة س وسا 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 طا فتحتين طن وسطا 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف كسرتين قن طابق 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا. So the next three slides would be sounds only without spellings. وسطا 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 طبق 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 طبقا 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 واو فتحة و سين فتحة س
وسا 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 طا فتحتين طن وسطا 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف كسرتين قن طاباق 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا. So the next three slides would be sounds only without spellings. وسطا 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 طابق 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 طابقا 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 واو فتحة و سين فتحة س وسا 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 طا فتحتين طن وسطا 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف كسرتين قن طاباق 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا. So the next three slides would be sounds only without spellings. وسطا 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 طابق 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 طابقا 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 واو فتحة و سين فتحة س وسا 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 طا فتحتين طن وسطا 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف كسرتين قن طابق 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا.
So the next 3 slides would be sounds only, without spellings. وسط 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 طبق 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 طبقا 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 واو فتحة و سين فتحة س وسا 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 طا فتحتين طن وسطا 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف كسرتين قن طابق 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا. So the next 3 slides would be sounds only, without spellings. وسطا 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 طبق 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 طبقا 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 واو فتحة و سين فتحة س وسا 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 طا فتحتين طن وسطا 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف كسرتين قن طابق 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 طا فتحة طا با فتحة با طابا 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 قاف فتحتين قن طابقا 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 طابقا. So the next 3 slides would be sounds only, without spellings. وسطا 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 طبق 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 طبقا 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 طبقا. So this is the end of this session. We will see you in next session inshallah. Until then, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.